اشتركوا في القناة فعهر وضع الميزان ألا تطغوا في الميزان فأقيم المسن بالطفط ولا تخصم الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنقل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما بردق لا يجذيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما الملؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان ولهم جوال شاءت في البحر كالأعلان فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربكما الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفره لكم أيها السقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشى عرضن والإنسين اتقعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فنفذوا لا تنفذون إلا بسرطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يُعْسَلُ عَلَيْهُمْ عَشُوَاغٌ مِّنْ نَارٍ وَالْحَاسُمٌ فَلَا تَنْتَصِرَان فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت غربة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن عذن به إنس ولاجان فبأي آلاء ربكما تكذبان يُعْرَفُ الْمُجْرِمُونَ بِسِيمَاهُمْ فَيُوْخَذُوا بِالنَّوَاصِي وَالْأَقْدَامِ فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم الذي يكذب بالوجرمون يطوفون بينها وبين حمين آل فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة من الزوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على خبش بطائنها من استبرق وجنع جنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرة الطرق لم يطلطن إن إنس قبله ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن اليقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان الجزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مذهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نصافتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان شور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثن إن سن قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على عطرف خضر وعبطري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان سبارك اسم ربك بالجلال والإكرام صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا رفعت الواقعة ليس لبقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء بسا وكنتم أسواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة فالسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم على سوق مورونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم بلدان مخلدون بأكباب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزكون ففاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشترون وحور العين كأمثال اللولء المكنول جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأتيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في جنات يتساءلون وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مقبود وطلح مندود وظل مندود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مغطوعة ولا مموعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهم إن شاءا فاجعلناهم أبكارا مربا أطرابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين فأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سمور وحميب وظل من يحمل لا بالد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مطرفين فكانوا يصرون على الحمث العظيم فكانوا يقولون أئذا مدنا وكنا ترابا وعظوا من أئنا لمدعوتون أبآبابنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من سقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب اليم هذا نسلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمدون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسدوقين على أن نبدل أمثالكم من منشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم من النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تسرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه فقع من قولتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتمه من المزن أن نحن المنزلون لو نشاء لجعلناه إجادا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي يكون أأنتم أنشأتم شجرتها أن نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا من المقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم فإنه لقسم لو تعلم العظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مبنون لا يمسه إلا المظهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مذهلون فتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحرقون وأنتم حينئذ تنزلون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة معين فأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين فأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم صدق الله العظيم